السلام عليكم، معكم سارة لوكسوري. مرحبا بكم فين ما كنتو. الا كنتو اول مره تشوفوا القناه ديالي ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك، ابوني او سبسكرايب وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد ديالي. ليتس جو. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيده. قول لهم كوكو البنات. حبيبه ديالي. قول لهم اليوم غندير لكم ان فلوغ، غادي نطيبوا معكم العشاء. قول لهم مامو. قول لهم اليوم غادي يكون فلوق جديد. دابا يلا خرجت من الخدمه وجيت للدار باش ندي يعقوب. قلت غدا نمشي نتقدى من اسواق السلام وابخي غادي نديروا العشاء ياك مامي. نصايبوا لهم العشيوه، تخليني نصايب لهم العشيوه. قول لهم خليني نصايب لهم عشيوه زوينه. قول مامي. المهم دابا غادي نمشي لاسواق السلام نتقدى وابخي غادي ندير لكم واحد العشيوه زوينه بالهذا بالدجاج بلا كريم فريش و جو بونس نقدر ندير معاه الخضره صوتي كوم دابيتود باش يعقوب ياكل. شنو كيدير؟ خلي انت مع البنات، خلي معاهم. يا ديري بيزو مامو، بيزو مامو. بيزو مامو، بيزو مامو، بيزو مامو. شو بيزو عنده كي نطح؟ بيزو بيزو. كتنطح فيا. يلا صافي، قول لهم نتلاقاو في اسواق السلام. قول لهم ما ديوش ماما مشى حتى حيت كنا متكين انا وولدي، كنا ناعسين، كنا نرتاحوا شويه. صافي دابا غادي نمشيو اسواق السلام وخليكم معانا، ما تمشيو فين. ندير لهم سلامه، باي باي، سلامه. ندير لهم قولي سلامه، باي باي، سلامه، سلامه، سلامه. المهم غادي نوكل يعقوب دابا، بعد غادي نمشيو نسخروا الاسواق السلام ياك كناكلوا بنانه. المهم ندير ليه بنانه، ديجا وكلتو دانون، دابا ندير ليه بنانه باش نمشيو نتقداو باش نديروا الغدا عشيوه ياك. ماشي نشروها حيت بنانه ملاصقه ناخذ. No, ما بقيت عليك. تي يلا سير نصورك تدخل. يلا سير نصورك تيو كوكو مامي وسالي ماما. يلا مشي.
كدير كتشري فرماج؟ شنو هادي؟ شنو سميتها؟ هادي شنو سميتها؟ لا باش كيغي. لا يلا اش دار خذها، يلا خذها باش نمشي. برافو يا كوبا. نشوفوا لا كريم فريش، ناخذوا لا كريم فريش ونمشيو. هاي لقيتها، ناخذ هذه. المهم البنات، انا دابا لقيت واحد لابوسات اللي يعقوب لي كنت كنقلب عليها. المهم راه هي ديك الحمراء اللي الفوق، غادي ناخذها ليه دابا. كنتسنى غير يجيب لي وحده جديده بالكرتونه ديالها وغادي نمشي. انا باقا جالسه هنا كنتسنى في الغايه. نيت كنت اصلا محتاجه. دابا غادي نجلس كونجي وعندي كروسه كبيره ما نستافدش منها بزاف. هذه براتيك نخدم في الطوموبيل وكل شيء، صغيره وزوينه. وجات معايا يعقوب في لو روج زوينه. ياك ماما شنو بوسات؟ قول لي بغا تشري لي ماما بوسات. هاتشي لي ماما بوسات. قول لي ما تشري لي بوسات. فرحان. المهم انا غادي نمشي للدار ونعاود نصور عليكم ونوريكم شنو خديت من خديت بوغ العشاء. يلا بقاو معايا. كوكو. المهم كما كتشوفوا انا دابا جيت للدار. قبيله خليتوني غادي ناخذ لابوسات ليعقوب. ايفيكتيفمون خديتها، جاب لي وحده جديده. انا غادي نوريها لكم دابا كيفاش كتجي وهذا، ونقول لكم حتى لو بري بشحال. دابا غادي من بعد ما غادي نوريكم لابوسات غادي نمشي نصايب معكم العشاء. غنديروا لا داند بامنسي دو بولي. ماشي لا داند، امنسي دو بولي كيجيب لا كريم فريش وبشامبينيون فري، ولا ديروا الكونسيرف. انا جو بريفير شامبينيون فري. غادي نشوف واش ندير معاه لي بات ولا ندير معاه الروز. انا جو في فوار. المهم ديجا خديت لي بات صغيورين، دوك اللي بحال القويدسات صغيورين خديتهم. جو بونس هما اللي غادي ندير معاهم وصافي. دونك نوريكم لابوسيت. شوفوا يعقوب فين جالس كيلعب. ها هي لابوسيت، شفتوا كي كتجي. غادي نوريها لكم بلاتي ندور الكاميرا. ها نتوما كما كتشوفوا لابوسيت كتجي على هذا الشكل هذا. شو كي دايره لي غو ديالها دايرين بحال هكا. جبتها مفصله عاد ركبتها. ها نتوما شوفوا يعقوب فين جالس. قول لهم كوكو لافي، كوكو لافي. شفتوا كي دايره اللعيبه ديالها هنايا فيها البون جو بونس. هاد اللعيبه ديال الشمس كترد لي بحال هكا. شفتوا كيفاش كتجي الشكل ديالها كيحمق فن من الداخل كي دايره زوينه. شو كي دايره فيها هاد اللي بحال هكا. صافي براتيك كنبقى هكا غادا بيه زوينه. دابا مع انا غادي نجلس دابا كونجي غتجيني بلو براتيك نتقدى بها وكلشي. نديه معايا فين ما مشيت، واخا غير الحانوت نديه معايا. شو كيفاش كتجي بهذا الشكل هذا. يلا هاجي ترجع بلاصتك تفرج. يلا فوالا. دونك خليكم معايا البنات. انا غادي نمشي نطيبوا العشاء دابا. كوكو تيت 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 تيت. يلا تفرج حبيبي. يلا خليكم معايا البنات. نمشيو للكوزينه ونوريكم شنو تقديت. المهم البنات انا غادي نوريكم دابا شنو خديت في التقديه ديالي. خديت هنايا هذا غير شنو هذا البيرسيل. شفتوا هذا البيرسيل الربيع. وخديت الخبز حيت الخبز ما بقاش عندي في الدار. ها هو. خديت لا كريم فريش. خديت هاد لا كريم فريش هذه زوينه بالنسبه للناس اللي بغاو اون كريم فريش اللي تكون زوينه ولذيذه وما غالياش بزاف. هذه كنصحكم بها زوينه. خديت منها 3 ديال الوحدات حيت انا كيعجبني نقوي لا كريم فريش في لاداند. هاي خديت 3. خديت عاوتاني الموطارد باش نعطر باش نايمانسي هذا لاداند بولي بلوتو. شنو خديت البيرسيل
لا سيبولات بلوتو، خديت لا سيبولات هذاك مجفه حتى هي كتعطي واحد المذاق زوين. شنو خديت عاوتاني؟ خديت هادو، عندي لي بات بالحق ما بغيتش ندير دوك الاخرين، هادو تشهيتهم بالحق ما عرفتش واش غنديرهم هما مع الدجاج ولا ندير الروز. المهم انا باقا في الشوار. خديت هادي ديال الدريه، شوف كيفاش داير. شنو تاني؟ خديت الفرomage تا هو ما بقاش عندي، كناخذ هاد لايت زوين كنعطي منه حتى ليعقوب اوليو باش نعطيه كيري، الا ما كانش بحال هكا كيري كناخذ ليه هاد لايت زوين. خديت كنور ديال الدجاج تا هو ما بقاش عندي صافي. خديت شامبينيون فري، نوريه لكم راه واش شامبينيون فري كيعجبني انا، كيعجبني نقطعو على يديا. داك الكونسيرف ما كنحملوش وما نصحكمش به، هذا زوين وتقد تغسليه بيديك وتقطعيه بيديك كيجي فريمون لذيذ فري، احسن من داك ديال الكونسيرف. شحال هو كونسيرف فهمتي، شحال هو كونسيرفي ماشي زوين. صافي خديت هذا بولي فيلي دايره 25 درهم شفتوها صافي، حيت ما ديجا ما بقاش عندي انا الدجاج. هادشي اللي خديت من اسواق السلام. وقبيله خديت من بيم واحد قرعه الماء ليعقوب، خديت قرعه الماء ليعقوب، خديت ليه دانونات، خديت ليه هذا يومي ديال الاناناس، وكيعجبو حتى هذا جوكي تا هو كيحماق عليه، خديت ليه منه صافي. وخديت السكر ديال الاتاي تا هو ما بقاش عندي صافي. يلا خليكم معايا، انا غادي نوريكم كيفاش غادي نصايب الدجاج ديالنا اليوم ما تمشيو فين. يلا خليكم معايا البنات، سلامه. المهم البنات لقيتوني دابا انا يلا جيت لا كويزين، دابا غادي نبدا نطيب. المهم راني حطيت لكم لي زانغريديون هنايا باش تشوفوهم. عندي هنايا الشامبينيون فري، عندي طروفه ديال البولي ها هما هنايا عاد غادي نديرهم يتشحروا. عندي هنا البهارات ديال البولي شفتوهم، عندي الثوم بودره، عندي هنايا لا سيبوليت، عندي لا موطارد، عندي كنور ديال الدجاج، عندي غنحتاج انا دو شنو غنقول اليوم هادو ديال لا كريم فريش غنحتاج منهم جوج. غادي نحتاجو الزبده باش غادي نطيبو الدجاج والشامبينيون لا كريم فريش. عندنا هنا البزار بيان سور، عندنا سكينجبير، وعندنا الملحه خاصني نعمرها ما بقاش فيها. وانا دابا باش غادي نرافق الدجاج والشامبينيون غنرافقو بهاد الشعريه اللي شفتو اللي خديت ديال الدريه. المهم غادي حتى هي غادي نديرها بلا صوص بلونش، وخليكم معايا باش تشوفوا الطريقه ديال الطبق ديالي. يلا خليكم معايا ما تمشيو فين.
منه كتشهي. المهم راك شفتوني درت الموطارد، درت لا سيبوليل، درت الثومه، درت الزبده باش غادي نقليوه. شنو تاني؟ المهم غادي نسد عليه. المهم هنا كما كتشوفوا الدجاج ديالي ها هو راه طاب. غادي ندير غير سميتو لا كريم فريش صافي، وغادي نبدا ندغيسي. هنا لي بات ديالي ها هما راهم طلقوا ديجا، راني حيدتهم من فوق البوطه ها هما كيف كتشوفوا. صافي غادي نحطهم لتحت وغادي نحط فوق منهم الشامبينيون او الدجاج ديالي. يلا خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه كيفاش غادي ندير لا كريم فريش فوق منه. المهم نقصوا عليه نار مهيله. انا معاك تعجبني لا كريم فريش بزاف، غادي ندير هذه حتى هي. ريحتو كتشهي.
كما كتشوفوا البنات كيجي الطبق ديالي على هذا الشكل هذا، فيه هكا درت لي بات لتحت ودغيسيت فوقو الدجاج افيك لي شامبينيون. عرفتو طالعه واحد البنه واحد البنه يا سلام يا سلام. المهم غادي ندير معكم لا توش فينال. المهم هذاك درت غير واحد ونص حيت جاتني بزاف ديال لاصوص، درت غير باكي واحد وزدت النص ديال هذا غنخبيه في الثلاجه حتى نخدم به اون نوتر فوا، مي ما نفوتش عليه اون سيمين حيت غادي يخسر. غنديرو في بلاستيكه باش نسد عليه باش ما يدخلش ليه البرد من هنا صافي. ابري غادي نستعملو اون نوتر فوا. فوالا دونك غندير معكم لا توش فينال اللي قلت لكم. غادي ندير شويه ديال البيرسيل من الفوق comme ça pour avoir un bon شنو نقول لكم بيزاج نايدر زوين في لو بلا ديالي. كيجي بحال ان بلا ديال لي ريستورون، واخا انا درتو ان بو شارجي مي حنا كيعجبنا بحال هكا تكون التبصيل عامر، حيت لي ريستورون فريمون كي داك لي بلا ديالهم غاليين وتيهروك. قولوا لي واش بصح ولا ماشي بصح، خليوا لي كومونتير، خليوا لي الراي ديالكم. المهم كما شفتوا سي بون. هذه هي لا توش فينال ديالي. كيجي الطبق على هذا الشكل هذا وبصحتكم وراحتكم. يلا قولوا لي جربوها وخليوا لي كومونتير، قولوا لي كي جاتكم الوصفه ديالي ديال اليوم. بصحتكم وراحتكم. يلا باي باي عليكم، نمشي نتعشى حيت فريمون فيا الجوع. يلا نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديده مع فلوق جديد مع ايدي جديده مع وصفه جديده ان شاء الله. الا كنتو كيعجبوكم بحال هاد الوصفات خليو لي دي كومونتير باش نعرفكم كومكوا راه كيعجبوكم هاد الوصفات ونبقى نزيدكم ان شاء الله بالمزيد والمزيد ان شاء الله. يلا نخليكم تصبحوا على خير والسلام عليكم.